السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم اصحابي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده من محمد نجيب. طبعا كل المصيفين عارفينه وكل الاسكندرانية عارفينه. واللي ما يعرفوش انا دلوقتي هبتدي اشرح لكم ايه اللي موجود في محمد نجيب وهتتعرفوا عليه معايا. اللي حابب يخرج يغير جو في مكان جديد غير محطة الرمل وغير الأنفوشي وبحري منتزه معمورة، ينزل محمد نجيب في أماكن كتير حلوة. تقدروا تقعدوا فيها وتشتروا منها، وتلات أرباع المحلات الموجودة هنا ليها فروع في الأماكن التانية، زي محل بلبن وكبدة الحرش ومحلات كتيرة اهي زي ما انتوا شايفين. انتوا طبعا اللي بيروح يعني محمد نجيب عارفينها. دي كده المحلات اللي موجودة قريبة من البحر. ده كده الميدان اللي لسه بيتظبط. طبعا في توضيبات كده في محمد نجيب ان شاء الله تخلص بسرعة اهي، والونش واقف بيظبطها. ده كده الجزء التاني من بلبن، يعني في الناحية التانية من بلبن الصف التاني في موجود حلواني صابر، وفي موجود ويجزو، وفي شاورميز، في بقى محلات كتير. وهتلاقوا حاجات بتاعت حاجات سورية، محلات سورية اللي بيحب الأكل السوري. ومحلات حلويات طبعا شفتوها الناحية التانية، وكنافة ورز بلبن طبعا موجود برضو صابر بتاع الرز بلبن. وهتلاقوا حليب حلب، هتلاقوا كل المحلات اللي انتوا عارفينها موجود فروعها هنا. والناحية التانية يعني بصوا على 4 نواصي، ناحية بتاعت بلبن، وناحية التانية بدايتها من صابر، والناحية المقابلة ليها اللي هي حضرموت بقى اللي أوله أوسكار، والنادي الرياضي زي ما انتوا شايفين اللي هو بتاع سيدي بشر. وهنا ستاموني هصور لكم برضو من عنده. وهنا كده حليب حلب زي ما انتوا شايفين كده، على صف صابر وعلى صف شاورميز. والناحية التانية كده اللي مقابل ليها اللي هو النادي وستاموني. وكمان هناك في شاب قازم، بس هناك شوية قريب من جمال عبد الناصر اكتر. بجد المكان حلو جدا، ويا رب اكون قدرت اوصل لكم الصورة كاملة. اللي يحب ينزل في محمد نجيب ان شاء الله يتبسط بالاماكن والمحلات والمطاعم اللي موجودة هناك، وكمان الهوا. اذا حبيتوا تقعدوا في كافيتيريا اللي هي بيبقى حاطين كراسي كده بره، دي بتبقى عاملة هوا جميل جدا، بتبقوا قاعدين مستمتعين بالجو في ظل الحر اللي احنا فيه الشديد ده. كمان القعدة بالليل بتبقى حلوة، والناس كلها بتبقى مبسوطة. يا رب يعجبكم الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش بقى في لايك وشير وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. واقول لكم بقى مع السلامة، كملوا الفيديو للاخر وشوفوا ايه اللي موجود في محمد نجيب. طبعا منطقة العمل دي هتخلص ان شاء الله بسرعة، احنا لسه في اول الصيف فما تقلقوش، كل ده هيبقى تمام. هي مش مأثرة على الطريق في اي حاجة، يعني المكان واسع فبيعدوا العربيات من حواليه يمين وشمال. وانا اعتقد هيعملوها حديقة، يعني حاجة كده مثمرة كده، شجر زرع ورد، يعني تدي منظر حلو، مش اكتر. اقول لكم بقى مع السلامة.
لانشون فراخ تركي، وواحد كريمه اوريو شوكولاته، واثنين كريمه شوكولاته بس من غير اوريو. تكوي ولا تاكلوا؟ كوي. مفيش منيو يا باشا، منيو تاني. مفيش غير ده. كريمه شوكولاته